السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالي. نتمنى تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم لي فيديو جداد ان شاء الله. وما تنساوش ديروا جيم الى عجبكم الفيديو. بالنسبه لهذا الفيديو غادي نشرح لكم كيفاش تفتحوا لي تيج في علي اكسبريس اولا كيفاش تردوا الفلوس ديالكم. في حاله ما الا ما وصلكمش لارتيكل ولا الا وصلكم وما عجبكمش ما عجبتكمش الكاليتي. المهم غادي نوريكم هاد المعلومات. بالنسبه اللي بغى يتقدى من علي اكسبريس وما عمرو ما تقدى ولا بغى يتعلم كيفاش، كنصحو يشوف الفيديو ديالي اللي حطيت قبل من هذا، راني حاطه فيه الطريقه كيفاش كنتقدى من علي اكسبريس. دونك بالنسبه لي تيج غادي تمشيو اوتوماتيكمون الكوموند، يعني فاش كتمشيو كتكومونديو لارتيكل كيف ما سبق ليا وذكرت لكم في الفيديو الاخر، كيمشي لكم الهادي ديال ديجا اكسبيديي، يعني راه جاي في الطريق. دونك كتمشيو كتقلبوا على لارتيكل اللي كومونديتوه قربت تكمل الديلي ديال ليفريزون. يعني كيف ما كتعرفوا ان البروتيكسيون داشا ديال علي اكسبريس راها فيها 60 جور 60 يوم. كتفوت 60 يوم خاصك تبقى دير بالك مع لي زارتيكل باش تفتح معاهم لي تيجي ترد الفلوس ديالك. كاينين دي فوندور اللي كيبقاو يصيفطوا ليك دي ميساج كوم كوا تزيد تصبر عليهم، كيقول لك صبر عليا واحد 10 ايام، راه كاين مشكل في هادي كاين مشكل في هادي. دونك نتوما بالنسبه لي فوندور نتوما وجهكم، يعني الفوندور اللي كتقداو من عنده وكيتعامل معاكم كيصايب معاكم في الثمن ولا لي فوندور اللي مزيانين، تعاملوا معاهم ما فيها باس تزيدوا تصبروا. سينو لي فوندور اللي ما كانوش مسوقين ولا اللي ديجا كنتو كتصيفطوا لهم لي ميساج ما كيعبروكمش، دونك حتى نتوما كننصحكم ما تعبروهمش فاش يصيفطوا لكم لي ميساج ويقولوا لكم صبروا علينا واحد 10 ايام. دونك هنا كتدخلوا لي كوموند اللي ديجا تشيباو وكتشوفوا لي كوموند اللي قريبه تسالي الديلي ديال ليفريزون كيف ما قلت لكم 60 جور. كتمشيو بعض المرات ما تنساوش بعض المرات راه قبل من 60 جور الفوندور كي كونفيرمي ليك اوتوماتيكمون، يعني كيكون ديجا صيفط لك لي ميساج. الوغ ما تنساوش لي ميساج كيجيوكم في الجيميل ولي ميساج اللي كيجيوكم هنا. دونك كاين دي ميساج هنايا تيعطيوكم دي زانفورماسيون على لي كوموند، بقاو تردوا ليهم البال. يعني تيعطيكم ان افيرتيسمون كيقول لكم كون كوا راه صافي الديلي ديال ليفريزون ديال هاد لارتيكل راه غادي يسالي وغادي يكونفيرمي راسو. بعض المرات الفوندور كيكونفيرمي لك راسو، كتجي كتلقى لارتيكل انت مازال ما وصلكش وديجا الي كونفيرمي كو راه وصلك. دونك بقاو تردوا البال في ليفريزون ديال الفوندور. فاش كتمشيو كتشريو شي حاجه راه كتمشيو كتسيليكسيونيو الميثود ليفريزون، كاين فيها الماكس وكاين فيها المين، يعني لا دات استيمي اللي غادي يقدر يوصلك فيها هذاك لارتيكل. سينو كتدخلوا لارتيكل وكتمشيو للسويفي. هما كيعطيوكم هنايا الديلي ديال ليفريزون استيمي، يعني هنا غادي تردوا بالكم فاش غتوصلوا 15 افريل خصكم تدخلوا باش تفتحوا لي تيج. سينو الفوندور راه غادي يكونفيرمي كو راه وصلاتك اوتوماتيكمون. كاينين دي فوندور اللي كيديروها و بارفوا كنفتح لي تيج انا من بعد كاين اللي كيرد لي الفلوس، كاين اللي ما كيردش لي الفلوس، كاين اللي كنكون نسيت انا حيتاش نورمالمون الا كونفيرما الا تكونفيرمات كو راه وصلاتك السلعه ودازت 15 يوم مورا الكونفيرماسيون وما فتحتيش لي تيج، راه ما عندكش لو دروا باش ترد الفلوس ديالك. دونك صافي غير نسى الفلوس نسى الكوموند. دونك بعض المرات انا كي كونفيرمي الفوندور كنسى الديلي ديال ليفريزون، كي كونفيرمي الفوندور راسو سمحوا لي كي كونفيرمي الفوندور راسو وكنسى سميتو كتبقى تفوت 15 يوم تيفوت ليا الحق باش نفتح انا لي تيج. دونك ما عندي ما ندير، تيكونوا الفلوس الله غالب مشاو الفلوس. دونك ديروا البال لهاد القضيات لهاد الحوايج هادو، بقاو تردوا البال لي ميساج اللي كيجيوكم، ومره مره ضربوا تليله في الجيميل وضربوا تليله على لي كوموند ديالكم شوفوهم فين وصلوا، اشنو اش كيعاودوا. بالنسبه لليتيج غادي تدخلوا الكوموند. انا غادي نعطيكم اكزامبل باسكو مازال ما عنديش هنايا شي كوموند اللي ديجا شحال هذه كومونديتها عادو عندي في لو 16. عندي الماكس هنايا لو 15، يعني عندي دي كوموند اللي في لو 16 كومونديتهم مازال ما كملتش. مازال ما كملتش الديلي ديال ليفريزون. ها هي كيف ما شفتوا هنايا عندي الديلي استيمي هي 15 افريل. دونك كاينين دي فوندور اللي كيسمحوا انك تفتح لي تيج واخا مازال ما وصلتش لا دات، وكاينين دي فوندور اللي لا بحال هذا. انا غادي نشوف. المهم غادي نوريكم الطريقه. هي كتمشيو لاوفرير ان ليتيج كديروا رومبورسمون اونيكمون. جو بونس كو هذا ما غاديش يعطيني الحق باسكو مازال ما كملاتش. نو عطاني.
دونك لا مازال. دونك avez-vous reçu votre commande؟ نو، ما عندكش لو دروا باش تفتح ليتيج باسكو مازال ما سالاش الديلي استيمي اللي باش توصلك فيه لا كوموند. انا غادي نعطيكم اكزامبل غير بين قوسين غير باش تعرفوا كيفاش. اما هاد ليكزامبل ما تفتحوش الا ديجا وصلاتكم لا كوموند وديجا كونفيرميتوها نتوما، راه ما عندكمش لو دروا. انا نعطيكم مثلا هاد لا كوموند هادي ديجا راه كاين عندي هنا ليسي ان افي، دونك راني ديجا كونفيرميت كو راه وصلتني، ما عنديش لو دروا دابا باش غادي صافي جاتني، يعني ما عنديش لو دروا باش نرد فلوسي، سوف الا بغيت نقول لهم الا بغيت نفتح ليتيج الى ديك السلعه. بعض المرات كتوقع في بورطابلات، في لي زافيشور، حتى كنخدم ديك لافيشور وما كتصدقش ليا. دونك كنفتح مع الفوندور ليتيج وكنقول ليه فوالا راه وقع ليا وقع ليا، وانت وظهرك مع لي فوندور كيرد لك الفلوس ديجا خدمتيها، كيقول لك تتعامل انت وياه تتفاهموا. المهم كيخدم لك النص، تيرد لك النص، كيقدر يرد لك التوتال. بالنسبه لكيفاش تهضروا مع لي فوندور، كنصحكم، انا بالنسبه ليا كنكتب لهم بالفرنسي حيت عندهم هما سيستيم كيترجم ليهم، وهما تيكتبوا ليا باللغه ديالهم، كل فوندور تيكتب ليا بلغته كيترجم عندي اوتوماتيكمون. دونك المهم هادشي اللي كندير انا. اللي بغات تكتب بالانجلي اوتوماتيكمون تكتب ليهم، انا ما عنديش بزاف مع الانجلي دونك كنكتب ليهم بالفرنسي. كتبوا ليهم لي ميساج، تعاملوا معاهم عادي راهم كيجاوبوكم. دونك هذه بالنسبه للارتيكل الا ديجا وصلكم وما عجبكمش. دونك هذا انا ديجا كونفيرميت بلا وصلني. انا غادي نوريكم ليتيج كديروا اوفريغ على ليتيج. هنا رومبورسمون اونيكمون، هنا رومبورسمون اي روتور دي زارتيكل، يعني الا بغيتوا الرومبورسمون وبغيتوا تردوا لهم لارتيكل ديالهم، هنا غادي ندير رومبورسمون اونيكمون. هنا ديجا وصلتني هي هاد لي بوكل نورمالمون راه وصلوني، ولكن انا غادي نعطيكم اكزامبل غادي ندير نو ما وصلنيش. دونك بحال هاد الفوندور انا غادي نكرو، راني درت ليه كونفيرمي ونكرتو دابا تقلبت عليه. المهم غادي ندير غيزون د ليتيج، غادي ندير بروبليم دو سويفي. انا هادشي اللي كندير ديما ما كنبدلش هادشي. La protection d'achat va se terminer, mais le colis est encore en transit. يعني قربت تسالي الديلي ديال ليفريزون وداك الكولي مازال اون ترانزي، مازال ما تصيفطش كاع. كتكتب لهم تدير لهم هادي ولا هادي لو كولي a été renvoyé par l'entreprise d'expédition au vendeur. يعني باش نعاود نشوف هادي، انا ديجا ما عمرني شفتها صراحه، ما عمرني رديت لها البال مزيان. دونك a été renvoyé par l'entreprise de l'expédition au vendeur. يعني لو كولي راه ديجا وصلكم، ديجا وصل لا بوست وانتوما مشيتو خديتوه ورجع للفوندور. هنا با دانفورماسيون دو سويفي. هنا باغ اكزومبل كتدخلوا سميتو السويفي ما كتلقاوش لي زانفورماسيون دو سويفي. ميم راكم درتو قال لكم بلا راه لو كولي اي سويفي في الاول، يعني عطاكم النيميرو دو سويفي وقال لكم بلا راه غادي تقدروا تسويفيو لو كولي. من بعد ما كتلقاوش سويفي دونك كديروا كديروا هاد لا تروازيام. انا باش نقول لكم باش نكون معكم صراحه، انا ديما كندير غير هاد الاولات صافي كنهني الوقت. هنا كندير لو مونطون اللي خلصت، هو اوتوماتيكمون تيكتبوه لكم هنايا، ها هو. دونك انا كنكتب هذاك المونطون نيت 21. وهنا كندير كتكتبوا شي حاجه، المهم كتكتبوا علاش ما وصلتكمش. كتقول لهم مثلا لا كولي لو كولي مازال ما وصلنيش. كتقولوا لهم مثلا بعض المرات كيصيفط لك الفوندور كيدير لك شيبين، كطلع لك بلا راه تشيبات وواحد شويه تطلع لك انولي، كطلع لك في ديك سويفي. دونك ديروا سكرين وحطوا ليهم هنايا في هاد اللعيبه ديال لا فوتو، غادي تدخلوا داك السكرين اللي حطيتو، وهنا غادي تكتبوا ليهم بلا راه لا كوموند اي انولي دو لا بار دو فوندور، ولا كتبوا ليهم شي حاجه. المهم اللي كان بالنسبه ليا انا البلوبار، يعني الا ما وصلتنيش السلعه كنكتب لهم جي با ريسو ما كوموند ولا جي با ريسو لو كولي. فوالا وكديروا السوميتر صافي. دابا راه تفتح ليتيج. دابا هنا فاش كتدخلوا ليتيج اون كور، هنا كيولي داخل على اكسبريس وداخل الفوندور. يعني كيبداو تيطلعوا لك هنا لي ميساج، بارفوا كيصيفط لك الفوندور هو الميساج في البريفي، يعني بينك وبينه كتهضر تيقول لك عافاك انولي ليتيج حيت الليتيج راه ماشي ما مزيانش ليهم نهائيا، ما تيبغيوش لي ليتيج.
دونك تيدوز عندك البريفي تيبقى يقول لك افاك انولي ليتيج، وحنا غادي نشوفوا نحلوا المشكل بيني وبينك هادي. المهم كيف ما سبق لي وقلت لكم، لي فوندور اللي كيكونوا معاكم مزيان ديروا معاهم مزيان، لي فوندور اللي ما كانوش معاكم مزيان ما تعقلوش عليهم. صافي كي هنايا كيبقاو يطلعوا لكم لي بروف اللي كيحط الفوندور، بارفوا كي تيكون لارتيكل وصل ولا كاين في البوسطه ولا شي حاجه كيحط لكم البروف كو راه واصل، يعني هو ما عليه حتى شي حاجه. هنا فاش كتطلع لك رومبورسمون، يعني كي البروبوزيسيون اللي كتطلع الاخر كاع كتطلع لكم هنايا رومبورس، يعني الرومبورسمون اللي اكسبتي. صافي ديك الساعه كتبقاو تسناو في الكونت ديالكم الرومبورسمون كيكون في الديلي ديال 15 جور، يعني على حساب بقاو تسناو في الكونت ديالكم راه غادي يترجع لكم الغومبورسمون اوتوماتيكمون للكونت. دونك كنتمنى هادشي اللي كاين واقيلا. كنتمنى تكونوا فهمتوا. ردوا البال كيف ما قلت لكم، ردوا البال مع لي دات، باش ما تقولبوش، باش ما يكونفيرمي لكم الفوندور اون فوا كيوصل للديلي ديال ليفريزون كيسالي كيكونفيرمي اوتوماتيكمون. دونك حاولوا تردوا البال. شوفوا لي ميساج اللي كيجيوكم في باغي مايل، شوفوا لي ميساج اللي كيجيوكم في علي اكسبريس. بالنسبه لي ميساج ديال لي فوندور هنا فين كتهضروا مع لي فوندور هما بحال انا هاد الفوندور هذا صيفط لي قلت لي بونجور سي فو بلي جي بوزوان دون ريدكسيون بور سو برودوي اي ميرسي دافونس. هنا بغيتو نقص ليا على هاد الارتيكل اللي بغيت نشري من عنده، مازال ما جاوبنيش. هنا كاينين لي فوندور هنايا تيصيفطوا لك اوتوماتيكمون، يعني ديجا تقديتي من عندهم وهما كيصيفطوا لك بلا راه عندهم واحد الكوبون. هاد الكوبون هذا كتقدر تخدم به اون فوا كدير اوبسيونير، يعني كتخدم به عند هاد الفوندور عنده بالضبط. يعني الا خديتي لي زارتيكل من الاخرين من عند دي فوندور اخرين ما غاديش تخدم به، ولكن انا البليبار ما كنخدمش بهم حيتاش كي اوبليجيو عليك انك تشري من عند هذاك الفوندور وتجمع مثلا هاد الكوبون داير كو ما طلعش ليا مزيان. هنايا هيا دي كو 28 داشا، يعني اون فوا غادي عندك شي ارتيكل فايت 28 درهم راه غادي تنقص لك 10 دراهم. بالنسبه لهادشي ديال لي كوبون انا غادي نزيد نشرح لكم مزيان في واحد الفيديو اخر باش نرتب هادشي، حيت غادي نقلبكم وغادي نتقلب حتى انا ما غاديش نفهمكم مزيان. دونك هادشي ديال لي كوبون ديال لي كود برومو غادي نشرحو لكم في واحد الفيديو اخر. دونك انا عطيتكم غير هادشي على لي ميساج. هنا فين كيصيفطوا ليا لي فوندور لي ميساج كنصيفط لهم انا لي ميساج. هنا بحال هذا ما وصلتنيش لواحد الارتيكل وبقيت كنهضر انا وياه باش يردي الفلوس، قال لي واش عندك باي بال؟ قلت ليه لا ما عنديش، وعقب صافي هادشي باش جاوبتو عقب صافي غومبورسا ليا في الكونط ديالي اوتوماتيكمون. دونك هنايا لي ميساج كاملين دير ردوا معاهم البال، ردوا البال مع لي دات ديال الشيبينغ في امتى كتشيبيو شي حاجه. اي فوالا نتمنى نكون شرحت لكم مزيان. تفرجوا في الفيديو كامل، وبيان سور ما تنساوش ديروا ابوني باش غادي نزيدكم دي فيديو اخرين ان شاء الله من هنا لقدام. مازالين دي معلومات اخرين على علي اكسبريس. طبقوهم ان شاء الله باش ما توقعوا في حتى شي خطا، وباش ما يدي لكم حتى شي فوندور الفلوس، وتاخذوا لي زارتيكل زوينين من علي اكسبريس. حيت البلوبار ديال الناس كيقول لك لا علي اكسبريس ما كيصيفطش دي زارتيكل مزيان. كيف ما سبق ليا وقلت لكم في الفيديو الاخر، علي اكسبريس راه ماشي فوندور. علي اكسبريس راه واحد الفرع ديال علي بابا. علي بابا كيبيع بالجمله، يعني كل فوندور جامع لي فوندور اللي كيبيعوا بالجمله، هذا علي بابا. كتدخلي عنده كتاخذ من عنده ابارتير دو 100 بياس ولا. المهم كل فوندور داير المينيموم اللي خصك تقدر من عنده ديال لي بياس. بالنسبه لعلي اكسبريس حتى هو جامع لي فوندور اللي كيبيعوا بالتقسيط، يعني راه داك علي اكسبريس راه غير ليزون ما بينك وبين لي فوندور. هو كيشد الفلوس عنده، ولا بين ما انت كتشري الحاجه كتوصلك تيعطي الفلوس للفوندور. يعني كاينين حتى ناس من المغرب كيبيعوا في علي اكسبريس. كلشي يمكن ليه يبيع في علي اكسبريس. كتمشيو كتهضروا معاهم ديريكتومون، كيولي عندكم ستور ديالكم عندهم هما كيشرحوا لكم داكشي الاخر ديالهم لي ديتاي وداك التخربيق. المهم هما كيوريوكم كيفاش كديروا كتوليو كتبيعوا عندهم. دونك علي اكسبريس راه ما عليه والو، نتوما اللي خصكم تختاروا الفوندور اللي كيكون مزيان. علي اكسبريس راه فيه دي فوندور اللي توب
وكاينين مان ديال دي فوندور اللي دي مارك سيني، يعني كاينه نايك، كاينه لا مارك سامسونج يعني اللي كتبيع الستور ديالهم ديال سامسونج، يعني كاينين لي مارك اللي حاطين الستور ديالهم هنايا. دونك كيبقى لك غير انت خصك تقلب على لي فوندور اللي مزيانين وتشوف بالنسبه للحوايج، بالنسبه لاي حاجه، تشوف لي كومونتير لتحت وتشوف لي فوتو ريال اشنو كيقولوا الناس. وكيف ما سبق لي وذكرت لكم في الفيديو الاخر، ردوا البال من لي كومونتير الا كانوا لي كومونتير ديال نفس الدوله، يعني عند هذاك الفوندور وكاينين دي كومونتير فافورابل ديال نفس الدوله، يعني ما كاينينش دول اخرين شاريين ومكومونتين، حيت بارفوا كيكون غير دي زارناكور. وميم الا شفتو هكاك نتوما باش تحيدوا الشك دخلوا لعند لاباج ديال الفوندور بحال هكذا. انا غنوريكم مثلا هذا، انا غادي ندخل لارتيكل، غادي نمشي هيا الي سور لاباج فوندور، غادي ندخل عنده وكندخل كنقلب لي زارتيكل الاخرين، تنشوف الستور ديالو هو واش مزيان، يعني هما واخدين ديجا من عنده الناس. يعني الا ما لقيتش لي فوتو ريال تما ولا ما لقيتش لي كومونتير تما، نشوف لي كومونتير عند وحدين اخرين. فوالا بحال هكا، ماشي لي كومونتير يعني على داك لارتيكل، غير نشوف هو الفوندور زعما واش ماشي ارناكور. اما لي فوتو ريال راه شوفوا على داك لارتيكل بالضبط اللي غادي تاخذوا من عند هذيك اللي غادي تخلصوا. اما راه لي زارتيكل راه كيتبدلوا. انا سبق لي خديت جوج ديال لي زارتيكل بحال نفس لا فوتو اللي كيحطوا هنايا في هادشي ديال الشوتينغ اللي كيكونوا البنات لابسينهم وداكشي. المهم جوج ديال اللعيبات خديتهم بحال من عند لي فوندور اللي مختلفين. وحده جاتني ما نقولش لكم خيشه كتلبس، وحده اخرى جاتني حرير. دونك ردوا البال من هذه القضيه. وبالنسبه للاثمنه ما تغركمش، يعني نفس لارتيكل غتلقاوه وتدخلوا عند فوندور تلقاوه مثلا رخيص، وعند فوندور اخر تلقاوه غالي وتقولوا لا هذا واخا ما عندوش لي كومونتير ناخذ من عند هذا رخيص. لا، ديما راه تيقول لك عند رخصو تخلي نصو. دونك اتونسيون. بالنسبه لليفغيزون، البنات ولا الدراري ولا اللي بغا يشري من علي اكسبريس، راه ليفغيزون غراتويت، ماشي صافو دير راها خايبه ولا ما مزياناش، ولا راه كاينين ليفغيزون غراتويت اللي كيصيفطوا بدي ميثود اللي كيكونوا تيجيو دغيا، وكاينين دي ليفغيزون لي بيونط وكيجيو معطلين. دونك بالنسبه لهذا الشيء ديال الميثود ديال ليفغيزون غادي نهضر لكم عليهم حتى هما في الفيديو الاخر اللي غادي نهضر لكم فيه على لي كوبون. غادي نجبد لكم هذا السوجي ديال ليفغيزون باش تعرفوا شكون هو اللي كيصيفط دغيا. دونك نتمنى نكون شرحت لكم مزيان، وما تنساوش كيف ما قلت لكم تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش يوصلكم لي فيديو جداد ان شاء الله. علي بون شانس، الله يعاونكم.